حياكم الله اخواني، مية هلا بيكم. بالسعودية تحديدا بالصفيري اشتغلت بسيارة عند رجال صاحب حلال، واشتغلت عنده بسيارة. اجى صاحب الحلال ذاك اليوم، هذا ابو الحلال عمه امير، هم عند السعوديين الامير يعني المحافظ يقولون له امير، يعني مسؤول بالدولة. المهم اجى ابو الحلال ذاك اليوم يسولف ويا صاحبه، قال له ارد لي فحل الحلال، الفحل يسمونه نجدي. قال له صاحبه يسولف ويا صاحبه، قال له ارد لي فحل نجدي، ما توجد لي عند واحد ولا شيء. قال له عند فلان. قال له والله ماني عارفه. الرجال قال له هذا رقم جواله عندي وما عليك دق عليه. المهم اخذ رقم جواله دق عليه، السلام عليك. وعليك السلام. قال له ذكروا لي عندك فحل نجدي. قال له من انت؟ قال له انا فلان ولد اخوه فلان الامير. يا هلا يا مرحبا بعد ابن اخو الامير، حياك الله يا مية هلا فيك. قال له طيب عندكم فحل نجدي ذكروا لي؟ قال له والله عندنا، تعال يا اخوي تعال اخذه. قال له جايك بالطريق. صاح لي، ما راح هو، صاح لي قال له روح جيب الخروف من عنده مكان الفلاني. رحت انا اخوي لقيت العرب، سالتهم على فلان قالوا لي ذاك بيته. اجيته انا لابس دشداشه بيضاء وشماغ احمر لافه شراوي. هو هسه هذا لجيته ايش حسب؟ حسب باني انا ابن اخو الامير الخابرته، ما يدري وده السايق. المهم خويا جيته طب السلام عليكم. وعليك السلام، يا هلا يا مرحبا، يلا حيوا، منين ما جيت من شلون، ويحيي بي. المهم خويا يبوسني منها ويرد منها، حبني على خشمي. اتفضل اتفضل. قلت له لا والله ماني فاضي، ابي الفحل وماشي. قال علي بالطلاق ما انت ماشي، الا تتقهوى عندي، ولا اقول لو كان احسن تتحشى عندي مرة واحدة. قلت له لا بالله عشاء ما تعشيت بس اتقهوى. قلت لك شنو هذا يرحب بي صدق كذي، يا هلا مرحبا استريحني. المهم جاب القهوة، طب طب صب لي قهوة اخويه، شربت قهوة. قال شلونك عساك طيب؟ قلت له والله طيب. قال العم شلونه؟ قلت هذا وين يعرف عمي؟ انا هسه ما ادري. قلت له والله خير عساك بخير. قال وين هالايام عمك؟ قلت له والله عندي هلا. قال والله انا من فترة من شهرين ما تلاقيت معاه تلاقيت معاه قبل فترة، قبل شهرين تلاقيت معاه في الرياض. قلت له عمي تلاقيت معاه في الرياض؟ قال ايه. قلت اخوي جاب عمي للرياض ما جاء. قال يا اخوي انت ولد اخو فلان؟ قلت له لا. قال طيب من انت؟ قلت له يا اخوي انا السايق، ودعنا انا سايق سيارة عنده، ودعني. قال جيب الفحل. قلت سايق؟ قلت له. قال وانا صار لي ساعتين وانا رحب فيك ولا بالطلاق قال له تتقهوى عشان وانت سايق. قلت له خير يا اخوي عسى ما صار شيء. قال اقول قم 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 يلا خذ الفحل وتوكل على الله. خير يا اخوي قبل شوي كنا ما شاء الله علينا حلوين وطيبين. قال اقول قم لا تهرج واجد، يلا قم اخذ الفحل وتوكل على الله. قلت يا سبحان الله، قلت بين مو بس عندنا بالعراق لا اجى المسؤول نصفق له، هسه عندنا هنا بين بكل مكان، هسه عندنا هنا حرامية كلونه سلبونه وي ما يجيك مولاك بعد روحي يركب يبوس التاير يبوس البنيد. كنت غير قلت حرامية، مو امس انت تصيح حرامية وباقونه. قلت سبحان الله بين وين ما كان اللواء.